خالد، شو جابكم لهون؟ شو في اخي، شو في؟ ليش الدرك واقفين هون؟ احكي فاروق، شو في؟ الظاهر لقطوا الزيبق. لك شو عم تحكي؟ لك وين رايحين؟ بس نسلم لك اتركه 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 يبعث لك حبه يا خالد. ان شاء الله بترجع الهي. سلم لك، سلم لك، سلم. خلينا ننزل هون. عسكر نزل لك، نزل سلاحك. خليه يفك الكلبشه، فك له الكلبشه. على سلاحك. اتركوا عمي خالد، لا توسخ ايديك فيه. خليه يروح لعند جماعته ويخبرهم انه علي ما يقربوا. انا الزيبق ابنها للميمي. يلا ولاك طالع كلابك، يلا بسرعة. ولك طلع سلاحك، يلا طلع طلع ولك، طلع بسرعة بسرعة، طلع بسرعة ولك، طلع. يلا درمي درمي. زيبق كتر خيرك يا ابني يا خالد. اعتبرني صار هيك شيء. ما في شيء، ما في شيء يا رجال، لازم تخلوا من هون، في دورية بأول حارة. تحسين خليك مرابط هون لعيونك. خالد فوت معي، خلينا نساعد النسوان لنمشي بسرعة. يلا يلا مش هو. روح.